تشارك بهذه القصيدة بعنوان آخر صيحة وعسى أن تنال على رضاكم. نعم ما دام يا الغالي بعادي بالك ريحة، تأكد أنني مجبور أوفر لجلك الراحة بعد ذاك الوفا كله، وعهود بيننا صحيحة، حساف اليوم مركبنا بيدينا نكسر الواحة. بعد ذاك الوفا كله وعهود بيننا صحيحة، حساف اليوم مركبنا بيدينا نكسر الواحة. قرارك كان لك وحدك، قرارك كان لك وحدك، ولا تنازلت لتصحيحة ولا فكرت في أمره. خسارة كان أو أرباحة، فلا بالي سلا بعدك، فلا بالي سلا بعدك، ونفسي منك جريحة. أنا أتذكر زمان الود لي رفرف بأفراحة، زمان بيننا محلاه، سنينه كانت مريحة. تمنيته لآخر عمرنا لو طال مسراحة. مضى عام على الفراق، مضى عام على الفراق، وصدك زاد تسليحة. وأقول لك يا رفيق الخير، المحب ما يشهر سلاحة، توكل في أمان الله، توكل في أمان الله، مداع العذر توضيحة. كسر العظم لو يقبر عوجاجه يصعب إصلاحة، كسر العظم لو يقبر عوجاجه يصعب إصلاحة. أغراب اليوم أصبحنا وهذه آخر الصيحة، وكل في طريقه سار يلم ويضمد جراحه.